لا يوجد شيء اسمه فاتك القطار، فجميع القطارات تعود إلى نفس المحطة. واعلم أنه لا توجد فرص ضائعة، ما فاتك لم يكن لك. وافهم أنه إذا لم تفشل فلن تعمل بجد، فما الفشل إلا هزيمة مؤقتة تخلق لك فرص النجاح. فاسمع جيدا واعلم بعمق، وافهم بوضوح أنه إذا رغبت في عيش حياة مليئة بالسعادة فعليك أن تربط سعادتك بتحقيق الأهداف وليس بالتعلق بالأشخاص. استفق، ولا تنسى أن الراحة في عدم مراقبة الآخرين، وأن الأدب هو عدم التدخل فيما لا يعنيك. أما الحكمة فهي مخافة الله عز وجل. فلا تخسر نفسك بكلمة، ولا تفقد احترامك بزلة، ولا تجعل همك في الدنيا حب الناس لك، فالناس قلوبهم متقلبة، قد يحبونك اليوم ويكرهونك غدا. فكن قويا مهما كانت الظروف، ولا تدع الأشياء التافهة تدمر حياتك. تجاهل كل شيء يزعجك، فالأيام لا تعوض. هذه حياتك، فلا تجعل أحدا يعلمك كيف تعيشها.